رايكم بيه؟ من عندهم؟ wow، عاشت ايدك. شكرا يا عمري. مكياجنا قدامكم. حبيبتي يطول هذا. حبايب، اللي تريد حجز، اللي تريد حجز، زينة عماد على التيك توك موجودة الارقام، ويعني رجاء بلا اتصال، كتبي شنو حجزك وسألي استفسار، بس كتابه please، يعني لأن مكالمات ما نلحق. وبعد شنو، ماكيرا زينة على انستغرام، اللي يريد يشوف الشغل، الصفحة مالتي ماكيرا زينة على انستغرام. شلون اشوف الميك اب زينب؟ شوفوا لي الميك اب مضي زينب. ما اعرف شلون اشيل لنا من حسابي، بس هي ما حاطه فلتر، هي زينة ما حاطه. طبوا على حسابي زينة عماد، حاطه فلتر. ما حاطه فلتر، هي فاتحة الجهاز. شنو رايك زينب؟ حبيبتي. يعني شنو رايك بالشغل كله، بالاظافر، بالميك اب؟ عاشتي إيدك. طبعا احنا راح نلبسها هسه فستان يجنن. انا اختار لك شيء ما حلو على الوجه، يضوي يضوي. حبيتي؟ حلو. طبعا هي فد هادئه، فد هادئه. دائما وين؟ فد هادئه، سوي يعني.